اهلا بيكم في الجزء الثاني من سلسلة نوشن. في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن الاساسيات وقوة السلاش كوماندز. النهاردة هندخل في واحدة من اقوى ادوات نوشن واللي هي التيبلز. لو فاهم التيبلز صح هتقدر تعمل انظمة ادارة كاملة، من تتبع مشاريع لادارة محتوى لتنظيم حياتك الشخصية كاملة، اي حاجة انت نفسك فيها حرفيا. يلا بينا نبدأ. تيبل في نوشن مش مجرد جدول عادي زي اكسل، ده داتابيز، قاعدة بيانات كاملة. يعني ايه؟ يعني كل صف هو صفحة كاملة جواها محتوى، مش مجرد خلية نص. وكل عمود هو برايورتي ليها نوع معين: تاريخ، اختيار، رقم، علاقة بداتابيز تانية، وهكذا. يعني تقدر تفلتر البيانات، تربطها ببعض، تعمل فيو مختلف إذا كان جدول، كاردز، تقويم، تايم لاين، تربطها بتيبل تانية. خلينا نشوف ده عمليا سوا أحسن. في طريقتين لإنشاء التيبل. الطريقة الأولى السلاش كوماند، هنعمل علامة سلاش، هننزل تحت، هنلاقي عندنا مثلا database inline. تمام، ده عبارة عن ايه؟ دي الداتابيز ده هتبقى جوه الصفحة دي، بس بمعنى ان انا معايا دلوقتي تيبل ومعايا بيانات تانية، والتيبل ظاهرة مع البيانات. يعني انا اول ما هفتح الصفحة بتاعتي ماي لايف هاب هلاقي التيبل دي ايه متواجدة قدامي. طب في شكل تاني عندنا، احنا ممكن نعمل سلاش، ننزل تحت، فول بيج داتابيز، ودي الداتابيز ده هتبقى صفحة مستقلة بذاتها. لما نعمل نيو داتابيز هنلاقي ان الداتابيز دي فتحت معايا صفحة جديدة، ولما ارجع لورا هلاقي ان هي عبارة عن صفحة مستقلة لوحدها، مش هتبقى ظاهرة معايا بره في الصفحة الايه الخارجية. طب ايه الفرق ما بين الاتنين؟ دلوقتي الفرق لما تحب تعمل التيبل تكون جزء من صفحة فيها محتوى تاني زي الصفحة اللي قدامنا دي، هنستخدم الانلاين. بس لما تحب ان الداتابيز دي تبقى هي المشروع كله، تبقى صفحة مستقلة، هنستخدم الفول بيج. طب الطريقة التانية، تحويل التيبل العادي اللي هو السيمبل تيبل لداتابيز. انا دلوقتي معايا مثلا في الجولز معايا تيبل عادية هنا اهي، كنت حاطط فيها الاهداف بتاعتي 3 اهداف بالتاريخ باللي هو النوع بتاعها عبارة عن ايه. عاوز احولها لداتابيز علشان اطور الموضوع شويه. من الست نقط اللي على الجنب دمت هنتك عليهم وهنعمل تيرن انتو داتابيز. اول ما تتك عليها هتلاقي ان هي اتحولت معاك لصفحه مستقله لوحدها. كده فهمنا الفكره العامه، الطريقتين اللي اقدر انشئ بيهم التيبل. دلوقتي عندنا تيبل، خلينا نفهم البرايورتيز. تضغط على علامه زائد جنب اخر عمود، هتلاقي انواع كتير: نص عادي او نمبر، رقم تقدر تعمل عمليات حسابيه زي sum و average، select ودي اختيار واحدة من قائمة، حاجة واحدة من ضمن قائمة، أو state دي هتكون مثلا جواها to do أو in progress or done. عندك multi select ودي اختيار أكتر من حاجة زي التاجز مثلا. date وده التاريخ وممكن تضيف وقت كمان. person تحديد الشخص من الورك سبيس اللي اشتغل على الملف ده أو على البيانات ديت. فايل وميديا ودي تقدر ترفع من خلالها الملفات والصور. شيب بوكس علامة صح أو خطأ. يو ار ال وده اللينك لو انت عاوز تضيف لينك. ايميل بريد الالكتروني. فون رقم الهاتف. ودولت الاساسيات. في كمان عندك الفورمولا وده هنتكلم عنها في الفيديو اللي جاي. ريليشن دي تربط داتابيز دي تانية بالداتابيز دي. رول اب ودي جلب بيانات مرتبطة من داتابيز دي تانية. كرييتد تايم او كرييتد باي ودي بتبقى امتى ومين عمل الصفحة وبتتملي تلقائي. لاست edited تايم ولاست edited باي ودي اخر تعديل للوقت او الشخص. كنا عملنا صفحة الاهداف مع بعض قبل كده في فيديو سابق، تقدر تتفرج على الفيديو من الرابط اسفل الفيديو او تحميل الصفحة مباشرة من الرابط اسفل الفيديو. دلوقتي احنا معانا تيبل نقدر نخليها اجمل واسهل في الاستخدام. انا دلوقتي مثلا في التيبل بتاعه الاهداف معايا 5 اهداف انا شغال عليهم، عاوز اخلي الشكل الجمالي للصفحه دي اجمل واسهل وانا بستخدمها. اقدر اعمله ازاي؟ عندي مثلا الخانه بتاعه الملاحظات واخده معايا مساحه ومضايقاني دلوقتي، انا مش عاوز اشوفها قدامي حاليا، اذا كانت هي او اي خانه تانية. تك على ال3 نقط دولت واقدر اختار من هنا ايه اللي انا عاوزه يبقى ظاهر قدامي وايه اللي انا عاوز اخفيه. فنقول مثلا الملاحظات انا عاوز اخفيها، هتك على هنا فانا خفيت الملاحظات عشان اقدر ابقى شايف الهدف اللي انا شغال عليه وصلت لفين فيه، فاضل قد ايه على الموعد النهائي بتاعه، او اذا كنت عملته ولا لا. طبعا حابب اظهرها اقدر اتك على هنا اظهرها من اول وجديد. دي اول نقطه. تاني نقطة، الملاحظات مثلا انا عاوز اخليها بعد الهدف على طول، عشان انا اول ما اشوف الهدف اشوف الملاحظات اللي عليه ابقى انا فاهم انا اصلا حاطط الهدف ده ليه. اقدر احرك الملاحظات او البرايورتي من مكان لتاني. زي ما انت شايف ان انا اول ما حطيت الماوس عليها ظهرت علامة الايد دي، ممكن اتك على كليك شمال واحركها لمكان ما انا عاوز. ده بالنسبة للأعمدة، وبالنسبة برضو للصفوف أقدر أحرك الصف زي ما أنا عاوز. نقول مثلا إحنا عاوزين نجيب الاتنين اللي إحنا شغالين عليهم يبقوا تحت بعض. تغيير عرض العمود، أنا مثلا دلوقتي معايا عمود زي العمود بتاع الشيك بوكس دلوقتي اللي أنا بعلم عليه إذا كانت المهمة دي اتعملت أو لأ.
طب عمود زي ده واخد مساحة كبيرة على الفاضي يعتبر، فانا اقدر اصغر حجمه او اتحكم في حجمه عموما. اه، تقدر تيجي من على الحرف كده، شايف زي ما انت شايف شكل الماوس اتغير معانا ازاي، وتقدر تسحبه لحد الحجم اللي انت عاوزه. تمام. طب مثلا حاجة شبه الملاحظات انا عاوز اكبرها شوية عشان ما تبقاش مقفولة على بعضها كده، هقدر من على الحرف بتاعها وفي نفس الطريقة اكبر الحجم بتاعها. طب انا دلوقتي عاوز الون الشكل اللي قدامي ده عشان اول ما افتحه كده عينيا تلقط الالوان، فافهم على طول الفكره اللي انا عاوزها توصل لي. اقدر اعمل كده، هاجي من هنا اتك على الاعدادات، انزل تحت على اللون كلر، اد نيو كلر، اقدر الون تبعا الهدف اللي انا عاوزه. لو انت هتيجي تبص على الهدف، فالهدف ما فيهوش الوان اصلا، فانا لو اخترت الهدف يعتبر هو لونهم كلهم لون واحد، او لو جيت اغير اللون هو نفس اللون اللي هيتغير وخلاص على كده. تمام. طب انا مثلا هقول تبع التشيك بوكس، فهنقول مثلا ان لو انا مختاره انشيكد هيتلون باللون الاخضر. طب لو انا قلت مثلا شيكد اللي هو تم اختياره فيست او اكملته، هو اللي هيتلون معاه باللون الاخضر. طب عاوزين مثلا نقول طبعا لمستوى تقدمي في الهدف، هتك عليها هلاقي دلوقتي اللي جاري التنفيذ خد اللون بتاع اللون البرايورتي نفسه. طب لو جينا نقول على حاجه مثلا زي لم يبدأ ديت، ودخلت مثلا في الاعدادات بتاعتها وغيرت اللون بتاعها، خلينا مثلا نقول لونه ريد مثلا، زي ما انت شفت اتغير اللون معايا بره تبعا للون بتاع مستوى تقدمي في تحقيق الهدف. اهم حاجة عندك في التزيين او في الشكل الجمالي النهائي اللي هو الفيو. فانا عندي دلوقتي لما تيجي تتك على علامة الزائد اللي جنب اسم التيبل هتلاقي كذا شكل تقدر تعرض بيهم الداتابيز دي بتاعتك. عندك التيبل فيو ده اللي هو الجدول العادي، عندك البورد وده اللي هو نظام البطاقات كالندر فيو، وده لازم يكون فيه اللي هو الخانه بتاعه الديت، خانه التاريخ عشان يقدر يقسمهم لك حسب تبع عند الديت. عندك اللي هو الليست فيو دي قائمه بسيطه. عندك الجاليري فيو ان انت لو عامل نظام كتب هيبقى شكلها جميل جدا. عندك التايم لاين دي متقسمه حسب الوقت، يعني انت معاك انك تقدر تقسمها تبعا للديت في الكالندر وتبعا للتايم لاين. كل فيو من دولت ليه اعداداته المستقله هنشرحها في الفيديو القادم باذن الله. يعني تقدر تعمل المهام اللي لسه مخلصتش فيو، تعرف تعمل المهام المكتملة فيو، تعرف تعمل حسب الأولوية. طب دلوقتي أنا معايا تيبل كبيرة زي دي مثلا كده اللي هي فيها المهام اليومية بتاعت الأهداف الرئيسية بتاعتنا، وعاوز أرتبها أو أفلترها. تيجي هنا هتلاقي معاك الفلتر والسورت. طب لو اخترنا مثلا على سورتنج اللي هو الترتيب، اقدر ارتبهم تبعا للبرايورتيز اللي موجوده جوه واحد. فتعالى مثلا نقول اللي احنا هنختار تبعا للشيك بوكس، فانت هتلاقي دلوقتي هو بيقول لك ايه تصاعديا اللي هو من الاعلى الى الاقل. طب لو عملتهم تنازليا هيجيب لك ان اللي تم اختياره هو اللي موجود ايه فوق، فانا اقدر دلوقتي كده اشوف المهام اللي تمت والمهام اللي لسه ما تمتش. طب الفلتر مثلا اقدر اعمل لهم فلتر حاجه معينه، اقدر من خلال شريط البيوريتيز كلمه فلتر اعمل فلتر مثلا تبعا للشيك بوكس. فانا عاوز اظهر الانشيكد فقط، انا مش عاوز اظهر اللي هم تموا من الاساس. وخلينا مثلا نعمل فيو جديد تيبل برضو، ونعكس هنا الفلتر ونخليه عاوزين مثلا تبعا للشيك بوكس ونظهر اللي هو الشيكد فقط اللي هي المهام اللي تمت. وخلينا مثلا نسمي الفيو ده ارشيف مثلا، يبقى فيه هنا معانا اللي هي المهام اللي تمت اللي قدرنا ننفذها وخلاص خلص. خلينا مثلا نختار له ايكون مثلا تعبر عليه ارشيف بوكس. يبقى هنا معانا التيبل فيها المهام اللي لسه احنا عاوزين نشتغل عليها او لسه ما خلصناهاش، ومعانا خانة الارشيف دي فيها المهام اللي احنا خلصناها. من هنا كده لو انت عامل فلتر اصلا وعاوز تضيف فلتر جديد تقدر تضيف كذا فلتر على بعض. اقدر اجيب مثلا فلتر تبعا للاولويه، خلينا مثلا هنا علشان يكون كل موجود نظهرهم. عاوزين نضيف فلتر جديد تبعا للاولويه، عاوز يظهر لي المهام مثلا اللي هو جاري التنفيذ فقط الان بروجرام، واقدر اعمل كذا فيو بكذا طريقه زي ما اتعلمنا فوق، يكون كل حاجه مثلا تبعا لحاجه معينه. عشان مثلا لما اجي هنا ده مثلا دي هتبقى للمهام اللي انا جاري التنفيذ فيها، او اللي انا لما اجي افتح عاوز اشوف المهام اللي انا شغال عليها بس، اقدر ادخل على الخانه دي هتظهر عليا المهام اللي انا شغال عليها. طب انا عاوز واحده تكون فيها الداتا كلها على بعض علشان دي اللي انا هبقى شغال عليها، وعاوز اشوف الشغل كله عموما. يبقى انا معايا واحده فيها اللي هو الجاري التنفيذ، معايا واحده فيها اللي هم التم واللي خلصوا ده زي نظام مكافأة في الاخر، ومعايا تيبل فيها جميع انواع ايه الداتا. ممكن تعمل فلتر تبعا لاي برايورتي انت حاططها، وكل البرايورتيز اللي اتكلمنا عنهم قبل كده فيهم انظمه للفلتر خاصه بيهم، وفيهم انظمه للفيو خاصه بيهم، وفي انظمه للسورد خاصه بيهم.
انت مع الوقت والتكرار وكتر الاستخدام هتبتدي تتعود عليهم، وباذن الله مع تتبع الفيديوهات هتقدر تشوف اكبر قدر ممكن من الامكانيات والخواص بتاعتهم. في عندك في خانه الفلتر في حاجه متقدمه، خلينا نقول مثلا احنا هنعمل فلتر هنا يظهر لنا كلهم ما عدا الغير مهم، مثلا مش عاوز يظهر لي الغير مهم خالص. اقدر اجي هنا اقول له برده مثلا انا عاوز اضيف على الفلتر ده حاجه اعلى ادفانس، اقدر اعمل اد نيو فلتر، قاعده جديده على الفلتر ده. دلوقتي القاعده دي قدامي اللي انا ممكن اخليها اند او اور. ايه الفرق ما بينهم؟ دلوقتي لازما لو عملت اند لازما الفلتر اللي قدامي او الحاجه اللي قدامي تكون بتتبع القاعدتين دول. لو قلنا مثلا ان هنا يكون طبعا للشيك بوكس مثلا، وقلنا ان يكون انشيكد، فهو لازما دلوقتي عشان يظهر المهمه قدامي هنا لازما تكون لا مهمه جدا او مهمه او عادي، ويكون الشيك بوكس بتاعها برضو مش مستخدم، تمام، لسه ما اتعلمش عليه. يعني لو اتكينا على واحد من دول دلوقتي كده هيختفي، طب لو اتكينا على واحده من دول خليناها غير مهمه برضو هتختفي عشان ما عادش تبعنا. تمام. اور عباره عن ايه؟ اور اللي هو لا يستخدم القاعده دي لا يستخدم القاعده دي، اي حاجه من الاتنين متوفره هيستخدمها. طب دلوقتي خلينا نقول مثلا حاجه شبه الغير مهم، يعني مش تبع لدي بس عشان الشيك بوكس بتاعها فاضي فرغم كده ما زالت موجوده. طب انا لو اتكيت عليها فهو دلوقتي ولا بقى الشيك بوكس فاضي ولا بقت ان هي طبعا للمهم جدا والمهم والعادي، لا هي غير مهم فاختفت. طب قلنا مثلا حاجه شبه دي وشلنا الشيك بوكس برضو ما زالت موجوده. طب غير مهمه واتكينا عليها تختفي من قدام. الريليشن والرول ابس دي اقوى ميزه في التيبل حرفيا للربط ما بين الداتا بيزد وبعضها. عندك داتا بيزد للمشاريع وداتا بيزد للمهام، وعاوز كل مهمه تكون مربوطه بمشروع معين. اقدر اعمل كده ازاي؟ انا دلوقتي مثلا معايا الاهداف الكبيره ومعايا المهام اليوميه. المهام اليوميه دي ليها علاقه بالمشاريع الكبيره، فانا كل مهمه من دمت ليها علاقه بالمشاريع الكبيره بتاعتي. خلينا مثلا دلوقتي نشيل بس كل الفلتر والسورد اللي احنا عاملينه، ما نعمل اول حاجه الريليشن. هعمل ريليشن ما بين الداتا بيزد دي والداتا بيزد بتاعت الجولز. تمام. عاوزها تظهر معايا في الناحيتين، تظهر معايا هنا وتظهر برضو معايا فوق. فهو عامل اللي هي الشو في الناحيتين بنفس الاسم ولا غير الاسم؟ لا نفس الاسم زي ما انت شايف دلوقتي. خلينا نشيل دي اتحطت بالغلط. الريليشن بقت موجودة في الناحيتين، التاسكس بقت موجودة فوق والجولز بقت موجودة تحت. دلوقتي كل مهمة تقدر تختارها او تربطها بمشروع معين. خلينا مثلا نشوف المهام ديت، او بدل ما نتك كده خلينا نعمل ورب ان فيو ويقوم ظابطها على الحجم بتاعنا. طيب، تدرب نفسك على الاستماع الفعال قبل الرد، دي تبعا لايه او تبعا لايه؟ تطوير مهارة القيادة ولا تعزيز مهارات الرقمية ولا رفع الجودة؟ انت لما تيجي تعملها هتلاقي انت وانت بتسجل طبعا هتبقى انت مربط الحاجات ببعضيها. دي تبعا لتحسين مهارات التواصل، فانا دي عاوز اربطها بتحسين مهارات التواصل. هلاقيها ظهرت معايا اتربطت معايا من هنا ومن هنا. طب اعمل فيدباك، دي برضو تبعا لتحسين مهارات التواصل. خلينا نعملهم دلوقتي عشوائي بس عشان ما نقعدش نقراهم كلهم. زي ما انت تلاحظ ان انا كل ما بضيف مهمة من دولت بتظهر معايا هنا، فانا اقدر لما اجي اشوف المهمة الاساسية او الهدف الاساسي اقدر ابقى شايف قصاده انا دلوقتي ايه المهام الفرعية اللي انا شغال عليها او ايه المهام الفرعية اللي مربوطة بيه. ودلوقتي لما اجي اشوف مهمة فرعية من دول اقدر اعرف هي المهمة دي تبعا لانهي هدف من الاهداف. مهمة زي دي مثلا فيها تبعا لرفع جودة الانتاج، مهمة زي دي فيها تبعا مثلا لتوسيع العلاقات. خلينا مثلا نعمل دلوقتي كام واحدة كده. تمام. مثلا هاجي ابص من هنا هلاقي ان دلوقتي المهام بتاعتي كل الاهداف بقت مربوطة بمهام خاصة بيها، وكل المهام اللي عندي بقت مربوطة باهداف خاصة بيها. ده اللي هو الريليشن، بربط داتا بيزد بداتا بيزد تانية. جلب البيانات او الرول اب دي الخطوة التانية. خلينا نقول مثلا في الداتا بيزد بتاعت المشاريع عاوز اعمل حاجة اللي هو رول اب، وعاوز الرول اب دوت يبقى مربوط او هو معتمد على الداتا بيز بتاعت الجول. زي ما انت تلاحظ هي ظاهر معايا الريليشن بتاعت الجول، ولازم يبقى فيه موجود ريليشن رابطه ما بين الداتا بيز دي والداتا بيز التانية. طب انا دلوقتي هي بتظهر معايا الهدف، يعتبر انا ما عملتش حاجه، انا مش عاوزها تظهر لي الهدف، انا عاوزها مثلا تظهر لي الاولويه اذا كنت انا شغال عليها ولا مش شغال عليها. فانا دلوقتي انا معايا مكتمل ولم يبدا وجاري التنفيذ دولت مش بتوع الاهداف مش بتوع المهام، دول بتوع الاهداف. يعني خلينا نقول مثلا هدف زي تحسين مهارات التواصل ده اللي هو مكتمل، اما الهدف اللي هو بتاع رفع جودة الانتاج اليومي ده لم يبدأ.
فانا قدرت اختار من هنا اللي انا اظهر قدامي هنا في الخانه بتاعه الستبس او المية بتاعتي، اقدر اظهر من خلالها بيانات تخص الريليشن التاني او الداتا بيز التانية اللي هي بتاعه الجولز من خلال الرول اب. واقدر اظهر اي برايورتي انا عاوزها حرفيا. انت تقدر تشوف بقى البرايورتي اللي انت عاوزها من هناك وتظهرها هنا. عاوز تظهر الملاحظات، عاوز تظهر التاسكس، براحتك. عاوز اضيف واحده تانية اظهر فيها حاجه تانية، برضو عادي، براحتك جدا. موضوع عميق هنرجع له في فيديو منفصل، الرول اب والريليشن. دي بس مقدمه للموضوع بتاعه. نصائح سريعه: استخدم الفلتر عشان تخلي الفيو قدامك نضيف. تاني حاجه، ما تخليش كل حاجه في تيبل واحده، قسمهم حسب الاستخدام بتاعك. تالت حاجه، استخدم الكالرز كتير عشان تميز الالوان ببعضها البعض. اتعود ان عينك اول ما تقع على الحاجه توصل لها الفكره من قبل ما تقرا. أمثلة عملية ممكن تتدرب عليها: ممكن تعمل صفحة للأهداف زي دي كده مثلا، يكون فيها اسم الهدف، المدة الزمنية، السبب اللي انت عاوز تحقق فيه الهدف ده، الخطوات الأساسية اللي هتشتغل عليها، تاريخ البداية، تاريخ النهاية، الحالة، مربوطة بأنهي مشروع، نسبة الإنجاز وإذا كنت عملتها ولا لأ، المشاريع بتاعتك اللي هي كانت مربوطة بالأهداف، اسم المشروع، الهدف، مربوطة بأنهي هدف، تاريخ البداية والموعد، والحالة ونسبة الإنجاز وبرضه تم ولا لأ. ممكن تعمل مثلا مكتبة تعلم، تكون مثلا فيها العنوان إذا كان كتاب أو كورس أو أيا يكن، النوع اللي هو بقى إذا كان كتاب أو كورس، مقال، بودكاست، الرابط بتاعه لو ليه رابط، الوقت المستغرق، الحالة بتاعت الإنجازية بتاعتي أنا قيد التنفيذ ولا لم يبدأ ولا مكتمل، تاريخ البداية، تمت المشاهدة أو القراءة ولا لأ، وأبرز ما تعلمته. دي عبارة عن تكست عادي اللي هو نص طبيعي. وإذا كان الكورس ده ليه علاقة بهدف معين أو مشروع معين ولا لأ. تقدر تختار الفيو بقى زي ما انت عاوز، فيو خاص بالكورسات بس، يكون مثلا عندك فيو خاص بالكتب، فيو خاص معمول على هيئة جاليري تقدر تشوف فيه لو انت حاطط بقى صور للكتب، صور الغلاف وكده. تقدر دلوقتي انت فاهم تيبلز في نوشن من الصفر للاحتراف. في الفيديو اللي جاي هنتكلم عن الفورمولا وازاي تعمل حسابات وأتمة داخل التيبلز. لو الفيديو عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك، ولو عندك أسئلة اكتبها في الكومنتات. ونشوفكم في الفيديو اللي جاي. شكرا.